اذا كيف قلت ايوب ربما الناس بزاف كيشوفوا الفوز ديال الكوكب مراكشي وال3 بوان اللي جات كونتر الواف، ولكن اللي زاد حلا هذا الفوز هذا كيف قلت يا ايوب يعني بالنسبه للكوكب والصالح ديال الفرقه بالنسبه لهم، ف يعني حتى النتائج اللي تحققت مع الفرق الاخرين كانوا مساعده على انه الكوكب يعني من هذا الماتش يمكن تنفسوا الصعداء، ولا كيبان لهم بانه على الاقل ذاك الخطر اللي كان يتهدد الفريق بالنزول الاقسام الهوات وذاك الكوشمار اللي كان عند الجمهور والمحبين ديال الكوكب يمكن ولا تيبان الان بانه تخلص منه الفريق وبنسبه كبيره، ما نقولوش 50% ولكن بنسبه كبيره. الفوز على فريق وداد فاس يمكن جا حتى مع التغيير اللي طرا في الاداره التقنيه والقدوم ديال ميمون المختاري المدرب ديال الكوكب مراكشي الجديد، اللي واخا ما كانش في البونتوش ولكن يعني كان حاضر في الملعب بعد واحد يعني 3 جور اللي صرف على التدريب ديال الكوكب المراكشي، واللي هو الضيف ديالنا اليوم ايوب. اذا نحاولوا نشوفوا معاه كيفاش يعني الجيره يعني هاد 3 جور وكيفاش كان حققوا الانتصار والاستعدادات ديالهم ماتش ديال الكاك حتى هو اللي غادي يكون ماتش صعيب. كيما مختارين مرحبا بك معنا في راديو. الله يبارك فيك سي عادل مرحبا. سي ميمون، اولا بعدا اونتر بارونتيز يمكن انا تنعرفك لان شرفتي قبل على الكوكب المراكشي كمدرب مساعد مع السي فوزي جمال، ولكن يمكن بزاف الناس في المغرب ما كيعرفوش شكون هو المختاري بعجاله. يعني انا راه كنعرف يعني كاين كارير تبارك الله، ولكن الا بغينا نلخصوها باش الناس في المغرب يقدروا يعرفوا شكون هو. ميمون المختاري من مواليد 1977، دونك ان بير دو فامي، ابن مدينه وجده، دونك وجدي. بغينا من ميمون غتكون نعم. بديت المشوار ديالي كمدرب فئات سنيه في بلجيكا، وخرجت في المعهد في لا فيدراسيون في ليون بلج ديال كره القدم، حاصل على الدبلوم اليوفا ا سينيور اليوفا ا يود اليت المنتخبات السنيه، دونك لي جون لي زيكيب ناسيونال، تكوين اكاديمي، عديد من الدبلومات، دونك في الاعداد البدني وفي الاعداد الذهني وثاني في الاداره التقنيه. دونك فوالا هذا هو الباركور ديالي، لي ديبلوم ديالي و mon parcours professionnel. Donc je suis passé par des équipes de jeunes dans un premier temps. بديت في الاف سي بروسلز، دونك c'est un grand club معروف بتنقيب المواهب. Donc c'est une très grande usine de production بديت تماك. Après je suis passé au White Star, donc au Royal White Star de Bruxelles, encore un club de deuxième division. اللي بديت فيه حتى هو في فئات السنيه. J'ai fait pratiquement toutes les catégories, donc c'est du très très bon boulot. دونك تم تعييني من طرف الرئيس، دونك حتى هو ما روبيري الرئيس قال لي اوبليجي tu dois venir rentrer dans le staff technique ديال l'équipe première. Donc je les ai intégrés في la saison 2014-2015. لعبنا البطوله، دونك on a gagné le titre ديال la deuxième division. طلعنا صعدنا، حققنا الصعود ذاك العام. انا كنت مشرف على، دونك je m'occupais du scouting ديال les équipes adverses. Je faisais de l'analyse vidéo, donc تحليل الفيديو. À partir de ce moment-là كان عندنا بعض المشاكل الماديه في الفريق، دونك المشاكل الماديه ما خلات حتى فريق، دونك حتى في اوروبا. Donc à partir de ce moment-là كان عندنا des litiges مع des joueurs. Donc ce qui a fait ملي ربحنا حصلنا على ديك البطوله ذاك العام avec les litiges بلجيكا ما كيعرفوش، ما كيلحقوش بزاف. Donc ils nous ont retiré la licence، حيدوها لينا la licence d'accession à la première division. وكما دابا معروف في بلجيكا ان لا بروميير ديفيزيون اللي اون ريلاسيون افيك لا دوزيام ديفيزيون، الا حيدوا لك الرخصه ديال لا بروميير ديفيزيون، دونك لا دوزيام ديفيزيون دوفيس غتحيد لك. اون ايتي ريليغي اون تروازيام ديفيزيون. دونك ا بارتير دو سو مومون لا جي با كيتي ليكيب، جلست تعينت كمدير فني، دونك اونترينور برينسيبال ديال الفريق ديالي. ومن تما وانا خدام جي في 2 ans حتى تم تعيين سي فوزي جمال اللي عطاني فرصه. مشكور على هذه البادره الطيبه ديالو انني ندخل بلادي المغرب. دونك جو بونس اي مدرب شاب عليه طموح يتمنى انه يدخل بلاده ويخدم في كره القدم الوطنيه. فوالا دونك هادشي مع الكوكب. فوالا دونك عاوتاني العوده للكوكب مره اخرى في المغرب. سي ميمون، كيفاش لقيتي الفرقه؟ بعدا انا تنعرف بانه كنتي غتدخل يعني
كان عرض من فريق اخر وكان عرض ديال الكوكب ابخي كان يعني الاختيار ديال الكوكب انا فين كتاب الانسان انا وحدي. كيفاش لقيتي الوضع ديال الكوكب وكيفاش جريتي هاد لي 3 جوغ اللي كانوا قبل الماتش الوداد؟ وبكل صراحه دخلنا tout de suite on a pris la température ديال الماء. donc dans un premier temps كانت واحد اللقاء مع la direction technique المسيرين dans un premier temps, puis le staff technique كلمنا شويه, on a un petit peu défini les objectifs entre nous. après كيف قلت لك ولا كيف كنت قلت في الحوارات السابقه انني كنحس براسي ابن الدار. كوكب مراكشي كنعرفو مزيان, كنعرف مزيان لونتوراج ديالي. دونك جو بونس كانت واحد السلاسه au niveau ديال التسيير ديال الفريق. la communication, le contact avec les joueurs داز بواحد يعني كان ايجابي, كان سلاسه ثاني في الكونتاكت و في لا كومونيكاسيون. Il y avait un travail, donc on a commencé un travail technique. ما نقولكش لا, au niveau technique on a tout de suite placé une charge على حساب هذوك 3 ايام, les 3 séances. Donc aussi il y a eu une charge psychologique, donc il y a eu un discours avec les joueurs. انا كنظن باللي ماشي كنظن, جو لو بونس, جو سي سانسير في الكلام ديالي ان عندنا الكوكب المراكشي عنده مواهب تزخر في الفريق الاول وحتى في المدرسه. c'est une usine de production. donc الى مشيتي في البطوله غتشوف n'importe la plupart des équipes غتلقى واحد ولا زوج لاعب ديال الكوكب المراكشي في اي فريق. donc voilà, من هذه الناحيه. من ناحيه اخرى دونك الحمد لله حققنا نتيجه ايجابيه هذا الويكاند فاس الوداد فاس. فريق كبير, الماتش كان صعيب منه بكل صراحه, كان صعيب علينا بزاف. دونك حتى هما عندهم فريق زوين بزاف, عندهم دي تري تري بون زيليمون. وداد فاس معروف عليهم, ils ont une stabilité au niveau technique, au niveau ديال le recrutement des joueurs. même المدرب اللي كان سبق سي محمد بن مسعود ابن مدينه توجد حتى هو, دونك il a fait du très bon boulot. لسوء الحظ النتائج ما سعفتوش, وهذه هي كرة القدم. دونك تقدر تخدم صباح وعشية, دونك النتائج إلا ما خاصش فيها الحظ. دونك ميم سي هذا الترافاي يفوت لا شونس تو سويف دونك طون باركور. ثقة المدرب النتائج سيميمون يعني في عجالة تعطينا لمحة على كيف تتوقع الماتش الجاي. ماتش حتى هو صعيب مع الكاك اللي عندكم مع نفس العدد ديال النقاط. دونك سا غيتخ براتيكمون تقريبا غيكون بحال نفس الماتش مع وداد فاس. 3 الفرق نفس المعاناة, نفس الجرح على تو لي بلون. دونك جو بونس كو سا غيكون لقاء صعب كبير. علاش؟ دون السونس و سي ان ماتش ا 3 بوين. دونك الفريق اللي غادي ينتصر ان شاء الله, نطلبوا من الله نكونوا حنا, الفريق اللي غادي ينتصر جو بونس غادي ياخذ 6 بوين. دونك غادي ياخذ لا مارج, غادي يبا بروندر un grand pas au niveau vers l'avant. donc غادي يدخل وسط الترتيب وابخي اون بوغا جيري لي ماتش بكل اريحيه ان شاء الله. نتمنوا لكم التوفيق. عادل. نعم ايوب. يمكن نقول لك كنتي في اف سي بروكسل وكنتي في مولامبيك, راه بحال في المغرب يعني ما يكونش مشكل ديال الانسجام. الانسجام هو بحال بلجيكا بحال هنايا, لانه ايوب تيسول بانه الفرق اللي درتي منهم قال لك قريبين من المغرب, يعني في الوضعيه ديالهم قال لك بان ما تنظنش واش غيكون مشكل في الانسجام مع الكوكب مراكش. بكل صراحه سي ايوب, تحياتي لك. بكل صراحه كره القدم كتبقى لي ميم برانسيب دو جو. دونك لو فوتبول il ne change pas, ما عمرو تغير. صافي depuis les années 50. donc كاين il y a de la progression, mais aujourd'hui ce qui fait la différence c'est que les joueurs sont devenus plus athlétiques. donc كاين واحد التطوير علمي. donc je pense que le football est en plein développement, mais les principes de jeu qui est pas les mêmes. donc si on fait le même travail, si on fait du bon boulot, normalement النتائج كيتبعوا. مع شويه الحظ ان شاء الله النتائج هي با ريزون. donc voilà ان شاء الله, الله يوفق ان شاء الله. بالتوفيق سي ميمون. نتمنوا ايضا انه الحال ديال الكوكب حتى هو يكون احسن معاك وترجع الكوكب الامجد ديالها, وهذا الاماني بطبيعه الحال ديال جميع المحبين ديالو.